شيء، امانه قول لي وشام، اذا صدق والله موت هو نفسي. اني اصلا موبايل هاي كل شيء ما بيه. يعني شنو كل شيء ما بي؟ يعني هيك مخليه؟ اعطينا مجال، وشام حضر لي زيج. هاي اكو زيج قاعد جاهز. يلا جاهز. ابو مليار. ها اسماعيل. دقيقة بس يا هاشم، دقيقة. هاشم اسمه طلع هاشم، وقال هاشم واي وشام يا هاشم. والله صدق شباب، ترى ما حد ما يعرف، ترى اسمه وشام، ترى اسمه هاشم الاصلي. ايش ما ادري قال هاشم مصريه. بداية خير، الله يجزيك متخاف. ابو اسماعيل. الواتساب هاشم شكو بيه. ولا والله مو هيك هشام، لا لا والله العظيم عرف اسمه. هاي بداية خير، عرف اسمك. اسم امه شنو؟ كيف؟ اسم والدته. دقيقة بس. يا الله، واي والله كنت اخاف. بل انا ترى بل انا وقف وقف شوي شوي بس، وقف وقف. شلون عرف هاشم خصوص؟ احنا نساه. شو هشام؟ لازم تشغل VPN على فكرة. بل انا VPN غنوه فدوى القلب شامري. وشام كم okay. شو يقول؟ الحب يقول VPN مشغل على الهند. فراس غنوه حلو، قفازات اثنين حيكم. دوبامين، هيصه، حماده، الذئب، حيدر، XP، ليمون، شمس، فدوى قلبكم والله ما قصرت فدوى. جاي جمع شباب، جمعت هسه اثنين حلو، جمعت يا الله. كمل كمل. يا الله خلينا نشوف شو يصير بعدين. العراق منورنا. اسماعيل بعد يلا. اسماعيل والله قمت تخوفني. اسماعيل الو. هشام هشام سكت، وين راح؟ وين راح؟ والله ما ادري. بس لا بنته. أنا هون أنا. وشلون ما راح؟ وين رحت حبيبي؟ شنو انا صار؟ موجود. يلا ساعتين. وين يا راح؟ يقول وين راح؟ انت القرد يعني حتى لسان شخره. اي ما ينعدل، شو اسوي له؟ اذا عدلي بعد. هذا يخدم يشتغل في البرمجة، مهندس. اي مهندس مال موطة يعني شنو؟ اي والله مهندس. بشر شو يسوي لنا؟ قول لي بس هذا مهندس ولا لا؟ اي مهندس والله مهندس. قول لنا بشر. مهندس في المعلوماتية في ايه جاي يكتبوا لك هذا، خلينا نشوف يلا معلومات يا صح. لا، كمل قول لي بس. قول لي اي مهندس يقول. مال معلومات تاخذ هاي شغلات من لا، عندك. خليه هو يحدث، خليه هو يتحدث. يلا وشام انت مهندس، لا تقول لا تقول بس هيك طلع حتى تفصل حتى شيء نقول له okay مهندس صح، مهندس مال شنو؟ صح صح، هاي جواب صح. ها هشام ما ليش قال؟ قال لك يقول صح. ما سمعت شو يقول؟ مهندس مال معماريه لو شنو؟ اسماعيل. الهاتف. ألو. الهاتف يا هاشم. شو هاشم الهاتف؟ شو يقول لك الهاتف مال المهندس هذا الهاتف؟ انت عندك واحد فارغ. عندك واحد فارغ شنو؟ شو يقول؟ يعني عندك هذا هاتفك مو الاساسي ولا اساسي هذا الهاتف؟ اساسي لو مو اساسي وشام فهمه. اساسي هاي. اساسي اساسي يقول لك اساسي. لا والله ليش ما مو ادري تلعب أساسي. والله مو اساسي يقول لك شلون شلون يعرف؟ ايش ما ادري انت. ليش تحلف الله؟ والله يقول مو اساسي يقول. ورينا الدليل، ابعث لي دليل لان هذا يعني فيه ال iCloud تبعك ومعلوماتك صحيحه. واو شلون قواده وشام لا تعطينا وشام والله العظيم راح يهكرك شلون يعرف؟ بس انطيني اخر ثلاث ارقام بالله. اخر ثلاث ارقام انطينا. اعطيني بس انه اثبات انه هذا هاتفك الاصلي. واي مصريه والله قمت اخاف، يمكن راح ابول على روحي وشام. خبرتك من عليه. خابرك عليك حبي لا انت. يلا.